اول فيديو في المغرب لهذا التليفون هذا، ال Realme C65. نتحداك تلقى شي فيديو واحد اخر لهذا التليفون هذا، ونتحداك تلقى هذا الثمن اللي غندير ليه فقط 1799 درهم، 1799 درهم، واول فيديو في المغرب ال Realme C65. الكترو اوزود جات وبقوه. هذا التليفون هذا الاخوان تقدروا تعتبروه مراجعه، ماشي باش نبيع لك هذا التليفون، غادي نقول لك شنو فيه وانت حدد واش تقدر تشريه ولا ما تشريهش. فالشركه ديالنا اللي هي هذه ال Realme C65 من الشركات العريقه، التليفون ديالهم ناضي. انما هذا الموديل هذا اول حاجة عجبتني فيه اللي تتشوفوها قدامكم هي ال design. التليفون تيجينا بواحد ال design خطير. من ناحية ال design ما تحتاج انك تناقش مع هذه الشركة هذه، فالظهر ما تيبصمش شويه، وعندك واحد ال design ديال سامسونج هنا كما تشوف معايا. donc هذه الحاجة الاولى اللي عجبتني في هذا التليفون هذا. بالنسبة للحاجة الثانية واللي تنفتقدوها في بعض الشركات ما تيديروش اصلا، لا 15 لا 20، وهي الشاحن. هو هذا ال 45 واط SuperVOOC اللي غيشارجي ليك ال batterie ديال 5000 ملي امبير بواحد السرعة خيالية. هذا كل ما جاش في البواطه غادي تشري القلب بواحد 200 درهم. donc شركة Realme تشكر على هذه الخطوة هذه. عندك ايضا هنا الكابلي، صافي تنظن داكشي اللي كاين، pochette transparente من طبيعة الحال كما العاده. donc الحاجة الثانية اللي عجبتني كما قلنا هي الشاحن ال 45 واط. تليفون كما تيبان لكم هنا راه تيجينا ب 8 جيجا في ال RAM حقيقية زائد 8 ديال système، 256 جيجا في stockage. انما الحاجة اللي ما عجبتنيش في هذا التليفون هذا للاسف الشديد، في هاد la gamme هادي شتي غير تفوت 1000 درهم، 1200 درهم وانت طالع، ما خاصنيش نشوف هذا الشيء هذا. HD plus، تخيل معايا شاشة كبيرة فايته 6 ونص الانش تعطيني l'HD plus، هذه شوية ناقصه في هذا التليفون هذا. على الاقل ال full HD باش هكا داكشي اللي تشوف في الشاشة ما تحسش به انه الجودة ديالو هابطه. donc هذه الحاجة اللي خايبة في هذا التليفون هذا. ال processeur تيجينا بواحد المعالج مقبول، نقدر نقول لك مقبول في هذه الفئة هذه، اللي هو ال Helio G85، وان كان راه جا في بعض التليفونات العام اللي فات. تيجينا بهذا المعالج هذا مقبول في هذا الثمن هذا، ما كاينش مشكل. التليفون من طبيعة الحال راه slim، وعندك كاميرات هنا، الكاميرا الرئيسية 50 ميجا بكسل، الكاميرا ديال السيلفي 8 ميجا بكسل. كما قلت بالنسبة للحوايج اللي عجبوني فيه ال design، chargeur 45 واط، المعالج مقبول، الشاشة ما عجبتنيش بمره، ال batterie هو هذاك 5000 ملي امبير، ما غتلقاش شي حاجة اللي اكثر من هذا الشيء هذا. donc هذا التليفون هذا الصراحة ما عرفتش واش ننصح به الزبناء ولا لا، حيتاش الحاجة المهمة فيها واحد شوية ديال النقصان اللي هي l'afficheur، الحاجة اللي عينيك تتشوفها ديما اللي هي الشاشة HD plus شوية ماشي تاع ليه. donc هذا التليفون الاخوان الثمن ديالو ارخص ثمن في المملكة المغربيه، ما غتسمعش خو هذا الثمن هذا، 1799 درهم ال Realme C65 بال chargeur ديال 45 واط وبهذا ال design الجميل اللي تقنوه الصراحة شبيه بالعائلة ديال ال S من شركة سامسونج.